شفاو برك كي كنا نشوفوا ال dessins animés كي كنا صغار، est-ce que كاش خطره واحد راح صيد بوكيمون في طوموبيل؟ Non، كانوا يمشوا à pied، يروحوا للغابه، يلقى بوكيمون، يرمي la Pokéball تاعو ويحكموا. Donc c'est ça, utilisez-le à pied. ومن ذاك رفد راسك من l'écran، parce que شحال من واحد طاح في الواد، شحال من واحد طاح في حفره، شحال من واحد طاح. Donc faut faire attention à ça aussi. Bon, je vous conseille تاني تكون عندكم deux ولا 3 batteries ولا un power bank، parce que le fait اللي ça utilise le GPS ياكل لكم la batterie في même pas ربع ساعه. تروح انت تخرج باش تصيد كاش بوكيمون ولا، طب تلقى la batterie راحت، من بعد تزعف تقول لازم نعاود نولي للدار. Mais je vous conseille تدو les batteries معاكم.